السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول لا كونطابيليتي دي سوسيتي. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا الكا الثاني من بين لي كا بارتيكولير اللي هو لا ليبراسيون دي زابور افيك روتار ولا لو كا دو لاكسيونير روتارداتير. يعني فاش واحد لاكسيونير كنحددوا واحد الاجل اللي غادي يجيب لنا لي زابور كيتعطل. شفنا ديجا من قبل الكا تاع لاكسيونير الفيرسمون انتيسيبي يعني كيجيب لنا الفلوس قبل من الوقت. دابا غنشوفوا الكا انه كيتعطل ما كيجيبناش الفلوس حتى كتفوت الاجل تاع تيفوت اخر اجل تاع لا ليبراسيون. دونك نشوفوا لا ديفينيسيون. Les statuts de la société peuvent prévoir que pour tout versement effectué en retard, l'actionnaire supportera des intérêts de retard à un taux fixé pendant le nombre de jours séparant la date d'exigibilité de la date de la libération effective. كيف ما قلنا إلا لاكسيونير تعطل علينا ما جبناش الفلوس في واحد الأجل محدد، فإنه كيتحمل كنفرضوا عليه دي زانتيغي دو روتار، وهاديك طو دانتيغي اللي هو الكابيتال فوا لو طو فوا لا دوغي كتكون من لآخر أجل تاع ليبراسيون حتى النهار كيجيب لنا الفلوس. دونك هاديك المدة اللي تعطل علينا فيها كنحسبوا عليه دي زانتيغي كنفرضوهم عليه، وبالنسبة للطو دانتيغي تيكون محدد على حساب كل سوسيتي. بالنسبة à la comptabilisation, dans ce cas, les intérêts de retard sont enregistrés au crédit de compte 73 81. بالنسبة les intérêts اللي كنفرضوهم على هاد لاكسيونير كنقيدوهم في الكونت 73 81 intérêts et produits assimilés. Et les frais de correspondance sont récupérés au crédit du compte 71 97. Transfert des charges d'exploitation. يعني دوك الخسائر اللي كيترتبوا على هذاك التأخير بالنسبة لي زابور كنحسبوهم على لاكسيونير في الكونت 71 97. كيف ما كنشوفوا في لا كونطابيليزاسيون كنديبيتي كونت بونك وكنكريديتيو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، يعني داك المونطو اللي كان غيجيب لنا ديجا من قبل ولكن ما جابوش، عاد كنفرضوا عليه دوك لي شارج، كنزيدوا عليه دوك لي شارج اللي ترتبوا على هذيك التأخير، عاد كنزيدو دي زانتيغي كنفرضوهم على لاكسيونير حيتاش تعطل علينا في لا ليبيراسيون تاع لي زابور. دونك نشوفوا شي تمرين باش نفهموا بالضبط هاد الكا هذا. تمرين 11 نهار واحد الشخص une société anonyme est constituée avec un capital تاع 600,000 درهم مقسوم على 6000 أكسيون ولا فالور تاع كل أكسيون هي 100 درهم. De numéraire. Les apports sont libérés de minimum légal يعني la libération de minimum légal اللي هي 25%. OK. À la souscription par versement en banque. نهار 14/6 les frais de constitution qui s'élèvent 8600 درهم sont réglés par chèque bancaire. هادو les frais de constitution. نهار 1/7 le conseil d'administration procède l'appel. دونك هذا نهار فاش عيط ليهم le conseil d'administration باش يجيبوا الفلوس تاع الدوزيام كار qui devrait être au compte bancaire de la société au plus tard le 29. يعني هذه هي آخر أجل تاع باش يجيبوا الفلوس، وهذا هو لا دات تاع لابيل. ولكن واحد لاكسيونير اللي كان غادي يجيب لنا 4000 أكسيون n'a pas répondu de l'appel du deuxième quart حتى ل 26 في شهر 10. دونك آخر أجل كان هو 20 في شهر 9 ولكن هو ما جابو لنا حتى 26 في شهر 10. أوكي باش نحسبوا لا دوغي. وبالنسبة الستاتيو بريفوا أو طو دانتيغي في هاد لا سوسيتي دايرين طو دانتيغي هو 10%. أوكي passer ces opérations au journal de la société. كيف ما قلنا من قبل هنا كتبقى العادي كما شفنا في لي زيكزامبل من قبل، ما كاين حتى شي اختلاف. كنديبيتيو كونط اسوسي كونط دابور ان سوسيتي وكنكريديتيو كابيتال سوسيال بلا فالور تاع الكابيتال اللي عندنا، هادي لا سوسكريبسيون دو كابيتال. بالنسبة دوك لي زابور نون ابلي اكسيون كابيتال سوسكري نون ابلي اللي باقي ما ليبيراوش حيت باقي ما بغيناهمش دابا، اللي هو 3/4 6000 أكسيون في 100 درهم لا فالور تاع كل أكسيون في 3/4. دونك هادشي اللي باقي ما محتاجينش ليه دابا، باقي ما فارسيناش في الكونط بونك تاع لا سوسيتي اللي هو 3/4 القيمة تاعو 450,000 درهم. دونك كنديبيتيو كونط أكسيون كابيتال سوسكري نون أبلي وكنكريديتيو أسوسي كونط دابور أون سوسيتي. أما بالنسبة للليبيراسيون تاع لو كار الأول اللي بغينا فإننا كنليبيريو وكنديبيتيو كونط بونك وتنكريديتيو أسوسي كونط دابور أون سوسيتي. شحال لا فالور 6000 أكسيون
في 100 درهم لا فالور تاع كل أكسيون في 1/4 حيتاش بغينا حنا au minimum légal اللي هو 1/4. أوكي. نهار 4 في شهر 6 سي لو frais de constitution. خلصنا الfrais de constitution par chèque bancaire ما عندنا حتى شي مشكل في هادشي. نهار 1 في شهر 9 سي لا libération du deuxième quart. فبالتالي هداك الكونت اللي كنا حسبناه هنا actionnaire capital souscrit non appelé كان في الديبي هو رجعنا في الكريدي actionnaire capital souscrit non appelé وغادي يولي actionnaire capital souscrit appelé non versé. اوكي دونك هذاك الشيء اللي كان نون ابلي ولا ابلي بشحال القيمه اللي هي 6000 اكسيون في 100 درهم لا فالور تاع كل اكسيون في الربع ومينيموم ليغال اللي هو 150 الف درهم. دونك هنا في لا ليبراسيون قلنا هذا الشيء في باردون في لابيل قلنا هذا الشيء اللي خاص يوصلنا 150 الف درهم، ولكن نهار اخر اجل في لا ليبراسيون وصلنا غير 140 الف درهم. علاش؟ حيت كنت من قبل واحد لاكسيونير ما جبناش الفلوس اللي كان غيجيب لنا 4000 اكسيون ما جابهاش، وبالتالي 6000 أكسيون غنقسمو منها 400 أكسيون حيتاش ما جابهاش، عاد نضربوها في 100 لا فالور تاع كل أكسيون عاد في 1/4 أو مينيموم ليغال. فبالتالي هنا وصلتنا غير 5600 أكسيون اللي القيمة تاعهم 140 ألف درهم. كنديبيتيو كونط بونك كنكريديتيو أكسيون كابيتال souscrit et appelé non versé. أوكي. بالنسبة نهار 26 في شهر 10 عاد جاب لنا لاكسيونير هداك المونطو اللي بقى. أولا كنديبيتيو كونط بونك وكنحطو كونط في كريدي أكسيونير كابيتال سوسكري أبلي نون فيرسي. شحال هو كان غيجيب لينا؟ هو كان غيجيب لنا 4000 أكسيون، وبالتالي 4000 أكسيون في 100 درهم لا فالور تاع كل أكسيون في 1/4 هي 10000 درهم. هاي 10000 درهم. عاد غنحسبو عليه واحد دي زانتيغي اللي هما شحال؟ لا كابيتال اللي هي 10000 درهم هادي فوا لو طو اللي قلنا هو 10% فوا لا دوغي ما بين 20 في شهر 9 و 26 في شهر 3 هي 36 يوم، وبالتالي مقسوم على 360 حيتاش خدامين باغ لي جور. الكابيتال فوا لو طو فوا لو دوغي على 360 غتعطينا 100 درهم، وبالتالي إضافة لهاديك الكابيتال اللي جابها لنا معطلة غادي نفرضو عليه دي زانتيغي اللي القيمة تاعو 100 درهم، وبالتالي في المجموع هي 10100 درهم اللي خاصو يجيب لنا في الإجمالي. دونك هذا هو الاختلاف اللي كاين بالنسبة لهاد الكا هذا، إنما كنزيدو عليه دي زانتيغي. نشوفو ليكزارسيس الثاني باش نفهمو مزيان هادشي. La société anonyme Sophie est constituée le 2/1/2016 avec un capital de 300 000 dirhams divisé en 3000 actions de numéraire libérées de moitié. Donc هنا الملاحظة هي libérées de moitié. Donc لحد الآن لو مواتي ديجا مليبيري، فبالتالي النص ليبيريناه وباقي لينا النص. بالنسبة لي فخي دو كونستيتيسيون ريغل باغ شيك بونكير اوكي ما عندنا حتى شي مشكل في الفخي دو كونستيتيسيون 3000 درهم. نهار 1 في شهر 2016 لو كونساي دادمينستراسيون بروسيد لابيل لو تخوازيام كار. دونك كيف ما قلنا دوزنا الكار الأول والكار الثاني، حنا بنبداو في التخوازيام كار كي دوفغا إتر فيرسي أو كونت بونكير أو بلو تار لو 15/6. فبالتالي هذا نهار لابيل وهذا هو آخر أجل باش نجيبو الفلوس هو 15 شهر 6. أوكي. ولكن واحد لاكسيون عالي كي سوسكري 200 أكسيون n'a pas répondu à l'appel que le 30. فبالتالي واحد لاكسيون غالي ما جابلناش هاديك 200 أكسيون ديالو حتى نهار 30 في شهر 6. فبالتالي التأخير من 15 شهر 6 حتى 30 شهر 6 تعطل علينا 15 يوم. أوكي. ولا فالور اللي ما جابش هي 200 أكسيون. وبالنسبة لي شارج ديفير ديكسبلواتاسيون انغاجي باغ لا سوسيتي ا كوز دو سو روتار سون استيمي ا 20 درهم. الخسائر اللي ترتبات على هاد التأخير هذا اللي هي 20 درهم حتى هي غادي نفرضوها عليه. وبالنسبة للطو دانتيغي هو 12%. Passer ces opérations au journal de la société. OK. بالنسبة للكريتور كونطابل كنديبيتيو كونت اسوسي كون اكسيون كابيتال سوسكري نون ابلي بالإضافة إلى اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير. هنا ملاحظة نقدروا نجمعهم بجوج في بلاصة وحدة ولا نقدروا نفرقوهم. حنا جمعناهم غير حيت هنا المواتي نص داكشي اللي باغينا باقي قد داكشي اللي باقي ما اللي باغيناش. فبالتالي هنا عندنا ليغاليتي داكشي اللي جمعناه في كونط واحد. تقدر تكتب أكسيونير أسوسي كونط دابور أون سوسيتي 300,000 درهم 300,000 درهم، عاد تجي لتحت وتكتب أكسيونير كابيتال سوسكري نون أبلي مع أسوسي كونط دابور أون سوسيتي لتحت والقيمة تاع 150,000 درهم، ولكن إلا جمعتهم فيبقى داكشي صحيح. المهم غير يكون لي زيكريتير لوجيك.
دونك عندنا لاكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي اللي باقي ما فيرسيناش، حنا دوينا لا مواتي، باقي لنا النص. وشحال فيرسينا اكسيونير اسوسيي كوم دابور او نيميرير 150,000 درهم، دونك النص. والكابيتال اللي عندنا هي 300,000 درهم. كيفاش حسبناها؟ 3000 أكسيون في 100 درهم في 1 على 2، حنا قلنا أو مواتي. بالنسبة لهداك الشي اللي باغينا ديك المواتي اللي باغينا من قبل باغ شيك بونكير، الكونت اسوسي كوم دابور اون سوسيتي بالقيمة 150,000 درهم. دونك هادشي اللي كنا ديجا اللي باغينا بلا مواتي. وخلصنا لي فخي دو كونستيتيسيون بالقيمة تاع 3000 درهم باغ شيك بونكير. عاد جا نهار 1 شهر 6 سي لابيل دو تخوازيام كار، يعني عيطنا على conseil d'administration باش نليبيريو troisième cas. دونك هذاك الكونت اللي كان هنا اكسيونا كابيتال سوسكري نون ابلي كان في الديبي، حنا غادي نكريديتيو اكسيونا كابيتال سوسكري نون ابلي، وغادي نديبيتيو اكسيونا كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، يعني داكشي اللي كان نون ابلي غادي يولي ابلي بالقيمه شحال؟ 75,000 درهم. اللي جبناها هي 300,000 درهم في 25%. حنا اش قلنا؟ كنليبيغي او مينيموم ليغال. هذيك الأولى هنا حنا قلنا غير داكشي اللي داز أو مواتي، مي داكشي اللي جاي ولا ما قالك حتى شي معلومة على داكشي اللي جاي فإنه ديما كتكون أو مينيموم ليغال اللي هو 25%. فبالتالي لا فالور تاع كابيتال اللي هي 300,000 درهم 25% عطاتنا 75,000 درهم، ولا 3000 أكسيون في 100 درهم في 25%. كاع لي زيكروتير صحاح، المهم المونطون يكون اكزاكت. اوكي، ولكن هادشي اللي قلنا في لا ليبيراسيون قلنا خاص توصلنا 75,000 درهم، ولكن في آخر أجل مع 15/6 وصلتنا غير 70,000 درهم. علاش؟ حيتاش قلنا واحد لاكسيونير عالي ما جابناش 200 أكسيون، فبالتالي هاديك 3000 أكسيون اللي كنا من المجموع ما توصلناش كاملة. 3000 أكسيون غنقصو منها 200 أكسيون حيتاش ما وصلتناش. عاد في 100 درهم لا فالور تاع كل أكسيون عاد في لوطو أو مينيموم ليغال اللي هو 25%، فبالتالي وصلتنا غير 70,000 درهم، وصلتنا غير 2500 أكسيون. اوكي، دونك قلنا غتوصلنا 75,000 درهم وصلتنا غير 70,000 درهم. حتى نهار 30 في شهر 6 عاد جابلنا واحد لاكسيونير، جابلنا داك لاكسيونير اللي تعطل، جابلنا الفلوس. فبالتالي اولا خاصو يجيب دوك الفلوس اللي تعطل اللي ما جابش. هاد الكونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي خاصو يجيب الفلوس. شحال هاد الفلوس؟ اللي هو 200 اكسيون، شحال من اكسيون 200 في لا فالور تاع كل اكسيون في 100 درهم فوا لو طو او مينيموم ليغال اللي هو 25%، عطانا 5000 درهم. دونك اولا خاصو يجيب لنا 5000 درهم، ها هي قيدنا. عاد خاصو نفرضو عليه دي طو دانتيغي حيتاش تعطل لينا. شحال الكابيتال هي 5000 درهم حسبناها فوا لو طو، ديجا من قلت لكم من قبل بلي هو 12% فوا لا دوغي. لا دوغي من اخر اجل تاع ليبيراسيون اللي هو 15/6 حتى ل 30/6، وبالتالي المده هي 15 يوم. 15 مقسوم على 360 حيتاش خدامين باغ لي جور. دونك لي زانتيغي اللي غنحسبو عليه هي 25 درهم، ها هي حطينا 25 درهم. عاد قلنا بلا الخسائر اللي ترتبوا على هاد التأخير هذا القيمة تاعهم 20 درهم، كنقيدهم في الكونت ترونسفير دي شارج ديكسبلواتاسيون القيمة تاعو 20 درهم. اوكي، وبالتالي في الأخير شحال خاصو يجيب لنا؟ المونطون اللي كان غيجي من قبل زائد لي شارج زائد لي زانتيغي اللي هي 5045 درهم. دونك هادو كاملين المونطون اللي خاص يفيرسينا في الكونت بونك تاعنا. دونك هذا كان هو كل ما يخص هاد الفيديو هذا بالنسبة لا ليبيراسيون افيك روتار. نتمنى تكونوا فهمتوا. نتلاقاو في فيديو جديد في الكا الثالث ان شاء الله باش نشرحوه حتى هو.